وإذا غادي تولينا كان ذي الوقتاكي البركة من يسوع المسيح سيدنا في اللون في اللاكونت لغة داغور نويتي كلث النظام هكا ذي الوقتاكي كي تيدير ثالثة تيدير بوثنا الكونفينمون كنزرا نبغى فريمون تصبح ثاكي انا اللي فاس سيدي ربي الوقتاكي من الوقت الاحمديه اما الفاروق بوال سيدي ربي وكن نضمع اوني لي ذي البركه تصبح ثاكي سي يسوع المسيح بابا ربينا لنا مرة يجري فاسني كتاكوني تاكي سيدي ربينا لنا الوقت الحمادي ما نساعدي سيدي ربي ماذا لا لوونج سيدي ربي ماذا الميساج بابا ربي يوايث مثلني تسمى قال ندير الوقت هاكي شراتني باركين شري باركين بابا ربي اولي كراد نسل اولي كغيلي من الزريعه سيدي ربي بارك الوقت هاكي نسيس من يسوع المسيح امان امان كاع فراني نكا تصدر ثكا تزوارث ودي تسمى قال نكا ذي الوقت هاكي فراني 6 11. Il n'est que nous désirons que chacun de vous montre le même zèle pour conserver jusqu'à la fin une pleine assurance, une pleine espérance. Il n'est qu'un salam dra aywa kina tsaum lezan dra الحيرة غير يسوع المسيح تفهم ذي الإيمان ألا ما تسجرا تفهم كسير ماكي ألا ما تسجرا. أما بغير هكا الشنايكي غنكشم الشنايكي سنين غتشارا صروح نسيد ربي بلا نروح نسيد ربي منزميرا غيث مثلا تيستمثل أنطفى لما تسجرا. نسوثر فريمون روح ان ربي هذا غيا تشار هكا يمكن نطفى لما تسكيرا اتشاري استسمرتي يا تشاري اتشاري صروحي يا تشاري اتشاري سلحمان يا تشاري اضطفى غرتك اتشاري استسمرتي أتشاري صروحي أتشاري سلحمالة أتشاري أطفال الذكرى الوقت صعب والفتش الغالة أطفال ياك ورغلي غالة الوقت صعب والفتش الغالة ورغلي غرام أتشاري سسمرتي أتشاري صروحي أتشاري سلحمان أتشاري أطفال الذكرى عذو ميزن السيف اللي وريسايد الزمان يقرب غوري عذو ميزن يتسيف اللي وريسايد الزمان يقرب غوري أتشاري استسمرتي أتشاري صروحي أتشاري سلحمان أتشاري أطفال الذكرى وليوثو ذربي أرغركي الصاب لحنا ذي الفرحي أرغركي بالله وليوثو ذربي وأرغركي الصاب لحنا ذي الفرحي أرغركي بالله أتشاري استسمرتي أتشاري صروحي أتشاري سلحمان أتشاري أطفال الذكرى أتشاري استسمرتي أتشاري صروحي أتشاري سلحمان أتشاري أطفال الذكرى. دونك كيفي كلث النظام نغال دارغور ونوي ذي ديتوالي ندي تسمى قالن ذي ذوال ثاقين هكا ذي السواع ثاقين الكونفينمون تسواع ثاقين غتنقابل نكون يسي مسيحيين مي سيدي ربي يسولا غير ديواكنا نطف ونفتشلا راه ونغلا راه ساكين فغاد نبسلا هكا لو تيمبو ساكيني سما غاستوا طفا ذي الايمان الا ما تاكيرا هكا نكون قلا سي مسيحيين
سو مثلا سي ليغليز ذي قال نزار اي مثلا تيستمثني دي سموقلن اقلا ذي تمزيزلت لكن نزرا ذي تمزيزلت يتيلي لو ديبار يتيلي لاريفين يتيلي تزوار تنسى في الدون تزلا بلا شك ذي لا هو ندير السلحق نكون نسي مسيحيين بيان سور عندنا نسلحق تاقل ذا سيدي ربي البغي سيدي ربي ذاك نكون نسلحق نكفو تمزيزلتنا ولا ذيون اريد تضيع راه ذواكين اللي بغي سيدي ربي ذي متى 22 كدينا اول سيدي ربي اطاسك توعرضن ربي يعرض اطاس نيمذنن معنا غنولي ذاك دروس ريس الحقن غير ثقيره هناك ذي متى 22 تصدر في 14 car il y a beaucoup d'appelés mais peu d'élus. أطاس يتوختارن أطاس يتساولن معنا الدروس أطاس يتساولن معنا الدروس يتوختارن. غير ثقيرة بيان سور ماشي غير مرة يمثلنا تسواسلكن ولا نسق مسيحيين ماشي غير ثقيرة مرة نسلحقن تيلين ويذ يفتشلن ذو فريد تيلين ويذ يغلين ذو فريد مي هاد نولي ذي الوقت ثقي أمكن الزمر نطفر ثقيرة ونفشلارا أمكن الزمر نذوم أنذوم لما تاقيرا أنطفى لما تاقيرا ثوا طفى ذي الإيمان ربي ذين يبغى يترجو ذينا نكوني نسوى راويس الساقية أطاس الحوايج أطاس الأمور نا الصبات يكتجاني مذنن تغال غير ثفير وسلحقنا راه غير ثقيرا مشوار نسن المسيحي لكن كان راه منن ضغا غد ماكير نوغورن اد ماكير تيسواني واعرن ضغا وسلحقنا راه اد نولي السبات يكتجاني مذنن لكن وتطفنا راه لما تاكيرا الحاجه السبا ثمن زوتيك زمرنا كان اديف المسيحيين المسيحيين زمان تيد الوالي سبا ثاقي ذي لوقا 8 تصدر تحريش 8 تصدر في 4 في 8 لكن الظلام ثاقي ذي المثل يدف كان يسوع المسيح غا في الزريعه يما يفكد المثل لنا كيونو فلاح يكرا ذي الزرع كرا عقاين غالين غاري في لاظن هنا كيمي دمغين يوثيثني يطج نا الحمو ضا ثقور الفاكهه ودفكرا نا الزرعاني ودفكرا الفاكهه يوثن الزريعه يمسلايد يعني يسوع المسيح هنا كتينا كن يغلين يجري سنانا هنا كيمي دمغين مغين اكود سنانا ضا سكوفرن الزريعاني ضا ودفكرا الفاكهه يفكد ذي المثل لناكي ذي الزراعة نظن صنف النظن الزراعة تين يغلين ذي قفريد كان وسان دي فراخ أركضت يمثلا وسان دي فراخ نيهني تشانس ودفكارا ذي غن الفاكهة مالا نموقل ذي ثلاثة الصنف كين دي فكارا يسوع المسيح نزمر هاد المسلاي نزمر هاد نكساطاس الأمور ناغ الصباثيك تجاني مثلا لكن وتصطفنا راه لما تاكيرا مالا نموقل ذي المثلاي السبا ثمن الزوثي دي فدار يسوع المسيح السباني ناغ الزريعني يغلين يجري في لاظون ذاكي يمسلا ديناك ذويذ الزريعه ذويذ يسلاني ولنا ربي معنى ذي الوقت وجرب تغال نغار فيه سبا ثمن زوتيك تجاني مذنن وتكملنا راه ذا الايمان نسن غير ثقيره ذي جربن ناغ لي بيرسيكسيون ناين من قار اقهارا شحال تيكار قهار يزمر ذي لين الصبا نتوشضا نواطاس نيمذانا شحال نيمذانا المسيحيين كان ومننس يسوع المسيح معنا درند في سواني قهرا ثواشو لي نسن قهرا اتدرت نسن غاتمورت نسن يتوا قهرا ضغا الصبا وقهرني يبيد فلاس يبيد ذيك السن اغلوين يبيد فشل وغلن غير ثفير اطاس كابوندونين الايمان ذي انا قهر سبايكيني نو قهر ذي غن تساوي لك استخدام وعذاو ايوا كنا ذي السرهفي مثلا وتقربنا راه يسوع المسيح اطاس ني مثلا ذي وزمرنا راه تقربنا يسوع المسيح ايوا كنا ذمنن خاطر كاذن اسوا قهر يارد السبي وين يدي تساوين ذاك ني مثلا ذا بوندونين الناد ذي قهر الحاجه النظام ديال السبا نظام يك زمانه داوين مثلا ناي مسيحيين الكثره المسيحيين زمانه ذوغال نغار ثفير اثيد الوالدين قوال سيدي ربي ذي الزريعه ني الصنف ني يغلين ذيك سنانا الحاجه نظام السبا نظام ذا غوين انا ما ديني لا سيدكسيون نا السحر السحر وعذاو ذي الدنيا ثاقيه ما ديني غا السحر تودرت الذنوب الشيطان السبيوين ذي غني دي تساوينا طاسا غلو مسيحيين تودرت الذنوب تودرت الذنوب هي ثمثن تيستماثين يستخدم يتوعذاو هكا
يسيس يتسيدوين غير تسحير إمسيحيين يتكلخيثن غيغويثن أطاس إمسيحيين أبوندونين الإيمان سن جان تفلستنسن خاطر أعذاو إغواثن نغي سيدويثن ذيغان زمر الدنيا سيجيها نظام لا سيدكسيون ذيغان نغوياكي نغا سحار الشيطان ذيغان يستخدم الأنبياء الكذب يستخدم ذيغا سلمذ الكذب شحال ذيغان إمسيحيين أغوينتن إمسيحيين نظام سوا شو سوسلمذ ونصحارا نصوص المذ يخلفن اولا سيدي ربي داين الدينا دي تبرات تمزورت تيموتي احريش ويس 4 تصدرتي سيوث ارتي السنث انك مي ليسبري انك دي expressément que dans les derniers temps quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines de démons. إنك جوسانين جوران دينوون سيد ربي إنك طاس أري شدن غاروس المذ وإن اللارا ما كان ذس المذ نربي معناه ذس المذ من الشيطان نروح نديري الساقين طاس نمذنن سبان أغلو ينسن سي لا سيدكسيون ناغ ذس المذ نديري ناغ ذا الدنوب ثوثرت الدنوب الزمرة تساوين الدوين أغلوي ذي مسيحيين الحاجة النظام ذي غن إزمان الدوين أغلوي ناغ سبان نتوشضا بطاسني مسيحيين وتطفنا راه لما تساقيرا لو رولاشمون غدا سرح مالت فروض الطفل ذكوامان الدويضه مشوار ضغا اتوالد الدونيث اكتجبد اطاسني مذني مسيحيين ثبويثن الدونيث نا ثوذرث كان خديم شغل كان ذو خديم انسان شغل ذا جماعه سورديه ما كان ذا نشتاقي كي قلان ذي الدونيث ضا شما تفن دبر الايمان انسان يروح ذي ثوذرث انسان تفن ديمان انسان فشلان تفن ديمان انسان سرحن فراني طفل ذكوامان لكن قارن القبايل ضا نشتاقي يتساوي دغلوي شحال ذا الكثره مسيحيين ظفرن الدونيث ظفرن السوردين ضا الدونيث غوريثن داين الدينا هو سيدي ربي ذي ثبراستي سنه تيموتي حريش ويس 4 يتصدر 19 ارتيس 11 ديماس اقداش سيدي ربي يجا بولوس يناد بولوس يناس يجاين ديماس في سباب وشون خاطر يظفر السوردين يظفر الدونيث يظفر ثوذرثيس يقصد هذه الشغل الامور الدونيث ولا ثوذرث سيدي ربي تاقي تيسبي وين يدي بذر هو سيدي ربي ثلاثه ند لو رولاشمون ماريس راح في الكوامان يون ند مايلا ذيغان لا بيرسيكسيون قهر ند ذيغان الدونيث نا اصور دين زمر ذي غور هكا يمثلا ند هو سيدي ربي واش يتمشى فين ومثلا راه يجينا كان فلسطينس لكن دينا هو سيدي ربي يثفراس في سنه بطرس حري شويسين تصدر في الساعه 20 في 22 هي سوا كان إمي بعدن غف الجسان الدنيا ثقيل إمي يسعانا ثموسني يقين نسيد ومسلكين يسوع المسيح ما يلقص ذن تكلين النظام الظفران يسوع المسيح أخير لحالا سن ثمن زوث إمي الحالة سن ثمن زواروث ولا ثن جاروثاكي صدرت 21 أخيرا سن يمذناكي لما أرسلنا لنا أفريدنا الحق دينا هو سيدي ربي ولا إميت السنن وغالا تخرن ذي لامرني قصدن سنديتو بالشرن نو سيدي ربي صدرت 22 يضرا يسن أما كن يلا ذي المثول يتوغل وقجون غير إيرانينس أقجون إدي تسرانا كان أما كن يغال ومذان غير إيرانينس قارن ذاغن إلف يومين السردن يغال لميرن كان يومس ذكوالوض أكا جيني ذي حالة نوطس مسيحيين كان إجان فلسطين وغالن غير الشهوات نسن وغالن غير الأمور النظام الساقين بيان سور مدنا ربي بغا نطف غير ثاكيرا مي إوا كنا نطف غير ثاكيرا ذا شو يقلق نكون نسي مسيحيين ذا شو يقلق نخدم ما يمكن زمرا نسلحق ألما تساكيرا باش كنا نطف ألما تساكيرا يلق أي مثلا تستمثين نشد غا لي بروميس نشد غا الوعود نسيدي ربي يوعد اتصل الامور لكن دني غم تمزيزل ثني ام ذاني تزال ذي تمزيزل يزرا سناريس الحق يزرا غير ثاكيرا غادي يطف ارازينس يعني كوني سيدي ربي يوعد لكن اد نطفر ارازنينس سيدي ربي يوعد ذي لكن ذي لي غير ثمنا ربي وذا يتشجر اذا نتسا
راه يسوتوني المزمة ديني نتا راه يعاونون ذي السواعين كين القارح ذي السواعين دن سيدين ذي ثبرة مزورة بطرس حريشوس 5 تصدى 19 le Dieu de toute grâce qui vous a appelé en Jésus-Christ à sa gloire éternelle المسيح سيدي ربي العناية دي سولن دي يسوع المسيح après que vous avez souffert un peu de temps إنه من souffrir من سنعتسب مكرن الوقت vous perfectionnera lui-même vous affirmera سيدي ربي ذنسان أراكن يسرف أكون يسفدن ذنسان أكون يرفذن vous fortifiera ذنسان أراكن يسجهدن vous rendra inébranlable إنك سيدي ربي أكون يار وتسنققوا المرأة أكان ذي السواني إلا قنزراي ثمثن ثيستمثين ربي غادي يلي غير ثمنا غادي يدوم يدنا ذو مشوار ذي فلسطين غير الدنيا ديال يسوع المسيح الحاجة النظام إلا قاني لي ذويذ يسعن الحمو نغذويذ يرقن غفي يسوع المسيح إلا الحموني نغثي مسني نروح نسيدي ربي إلا نذينا غسما كنومن الحرارة ني ثمن زوثين ساعة كني إلا قديما غتيلي أكوذنا وتصرف قرا ندو أكوذ ستين كان يزسين زمران سلحق غير ثقيرة معنا يوكل نتيلي الحرارة ني الحموني نغثي مسني نروح نسيدي ربي تهرق ذينا غف الدماغ نسيدي ربي في الدماغ الإنجيلي ناس يبودن كيني أضروح غاد شد غيمانيو هذا نتظاهر غير سيدي ويسوع المسيح ذي الزاليث الساغينو ذي الزاليث ذينا غير دجواغ ثزمرت ذينا غير دجواغ الجهد يوكن هذا الحق نبلا الساغنينو ذي العلاقه نينو بيرسونيل اكو سيدي ربي ما تغيم غير ووليس ما تغيم ذي المحضر ربي ذا شتنا راه يدي فكن ثيمس ذا شنو دي خلق الحراره ذي ضغنا الطفا لما تسكيرا الحاجه النظام ذي وكنا تطفض غير ثقيرا كيما وثما الا قد تشدد غير مزدايث غير مزكيذا الا قد تشدد غير ويثمث تستماثين لا كوميونتين من قار لا كومينيون فراتيرنيل نبلا لا كومينيون نبلا ذوك اللي غير ويثمث وزمير راه كيما وثما تصلح قدر ثقيرا خاطر ما تقيم راه ثمن هماك ما تقيم ذي مزكيذا في مزكيذا داينا راك ينكوراجي داينا راك يفك نفوذ داينا راك يوصين خاصة كم تغليظ خاصة الشضب بثيم زكيدا غير ثماينك أكثر وصي أكثر ربي أنشتني غادي في كل جاد ذين الدين هو نسيد ربي نهاية إن يكون تجثرا إن جمعانين ون ذي عبرانيين ذي عبرانيين 10 25 إنك نابوندونون با نوتر اسامبلي وانت جارا ثيم زدايتنا ثيم زكيدنا أكي نخدمن أكي نومن كرا نخدمن mais exhortons-nous réciproquement et cela d'autant plus que vous soyez approchés et que vous voyez s'approcher résister le jour إنك كي توليم يقرب الدواس إلا قد تطفم إلا قد تذمم إلا قد تروحهم إلا قد تذمم خامن سيدي ربي نبلا أخامن سيدي ربي نبلا ثم زدايت نبلا غيثمثل نبلا ما تشدد التصني مسيحيين أكان بعضن غا في الإنجليز جان الإنجليز التص بويث مثلا جان لا كومينيون فراتيرنيل ضا ومشوار نسن التص يغلين جان أبوندونين تفلستنسن سيدي ربي بغا انسلحق على ما تسكيرا داغنينا الحاجه نظن يسين زمر الا قينا دون سيدي ربي الا نطف ميال الشيطان هكا الا قات الشيطان في حيلان الشيطان يتقرب غير مسيحيا هذه اللي تسواني ورانا هذه اللي جاريفن من كوني نصورون سيدي ربي يبوليد انا ريزيستي نطف نفد ميال الشيطان ندون سيدي ربي بطرس 5 تصدق 7 غير 9 انك déchargez-vous sur lui de tout vous soucier celui même prend soin de vous soyez sobre veillez votre adversaire le diable rôde comme un lion cherchant qui il dévorera رئيس فلا مي صدات الساعة إنك ريزيستي لوي إنك طفث فدت ميالينس avec une foi ferme c'est l'Iman مقرن sachant que les mêmes souffrances sont imposées avec des frères dans le monde خاطر ولا ذي ثمثني من زاني غزوارن درن في سوايناكيا معنا سيدي ربي إلا غير ثمانسن سلام حشيني غادي توالينا كا أتذومض المحضر سيدي ربي أتطفض يس ألا ما تاكيرا فاكوني دنش دايت مثلا ثمثين أنزال كذي الوقت هاكي وكن
سيدي ربي غادي يمود تزمرت يسال نطفى لما تاكارا بابا ربي حنين كاين راه مره ويد سوالين ديال الوقتاكي سمن يسوع المسيح بابا ربي ديك الشيء راه يطفن سيدي ربي نفوس هو كنا نطفى لما تاكارا بابا ربي حارف لنا كان ذي السواعين جربا ذي السواعين الوعران ذي السواعين سيدي ربي غاف لا سيدكسيون الدوني ثاقي غاف حيل الشيطان حذر فلان سيدي ربي هذا سيدي ربي فكا تزمرت وكنا نستغلب اما غاف الجسنا غاف الشهوات الدوني ثاقي سيدي ربي ان فغا بابا ربي نسي الحق لما تاكارا قسم يسوع المسيح جاكم ذي ثلويث ارتكاف النظام.